في حاجات كده نفسي نبطل نعملها احنا كمسلمين، يعني مثلا حاجه زي بتاعه دعوه 40 شخص غريب مستجابه، لا 40 ليه مش 39؟ ويقول لك ايه كمان، اللي ينشر ايه الكرسي هياخد اجر 84 سنه. جبت برضو الكلام ده منين؟ لسه شايف فيديو من شويه واحد بيقول النبي اقسم اللي هينشر الدعاء ده هينزل ملائكه تبشره بالجنه. حضرتك جبت الكلام ده منين؟ اصلك احنا منهجنا قران وسنه، اي حاجه غير كده يا حبيبي بدعه، وانت عارف ان كل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. بدل ما دعوه 40 غريب مستجابه في دعوه بظاهر الغيب مستجابه وحديث صحيح، بدل ما تنشر القران وتبدع فيه وتقول هياخد اجر 84,000 سنه ولا هياخد اجر 100 سنه، انشر القران مش وحش بس ما تبدعش فيه. البدع حرام، ما تمشوش ورا البدع. انا بيصعب عليا المسلمين اللي بيمشوا ورا الكلام ده. انت المفروض كمسلم وعيك كبير، والحاجه اللي ما تعرفهاش اسال فيها، هل الحاجه دي صح ولا غلط؟ هل الحديث ده صح ولا غلط؟ الفيديو بتاع الراجل اللي قال للرسول، قال اللي هيشير الدعاء ده هيجي له ملائكه تبشره، جايب 3 مليون لايك. يعني انت متخيل 3 مليون لايك واكتر من 200 الف شير عام ورا الكلام ده وصدقوه؟ طب هو مش خايف انه يكذب على النبي صلى الله عليه وسلم؟ طب انت خاف عشان فيها حديث كتير عن اللي بيكذب على النبي صلى الله عليه وسلم بيتبوأ مقعده من النار ويلج النار. فيها حديث كتير ان خطر تكذب على النبي. كان فين عقلك لما قال النبي اقسم اللي هيشير الدعاء ده هينزل الملائكه تبشره؟ النبي هو اللي قال شير. يا جماعه احنا كمسلمين لازم نحكم عقلنا، يا جماعه ربنا ادانا العقل عشان نميز بيه الصح من الغلط وما نضلش وما نمشيش ورا البدع.